السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. درسنا النهاردة إن شاء الله بناء على طلباتكم كنتوا طلبتوا مني نطبق مع بعض ستارة للحمام بمقاس متر بسيطة وسهلة. النهاردة إن شاء الله هنطبق مع بعض موديل ستارة ينفع طبعا أو يناسب للحمام، للمطبخ، للصالون، للسفرة، للأنتريه، لغرف النوم. ستارة سهلة وبسيطة جدا، وممكن كمان مش نطبقها بس ستارة، ممكن نطبقها كمفرش كمان للترابيزة أو للسفرة. تعالوا النهارده نشوف، انتوا كنتوا طلبتوا مني بردك طلب، وانتوا عارفين ان انا ما اقدرش اتاخر عن اي طلب انتوا تطلبوه مني خالص. طلبتوا مني، انا كنت في قناتي التانية بشتغل دايما كل شغلي بشتغله بالباترون، يعني عشان هي اول طبعا لسه قناة جديدة. فبشتغل فيها باترونات الكروشيه واساسيات طبعا ومبادئ كل حاجة خاصة بالكروشيه، من اول رموز الكروشيه لغاية طبعا ان احنا نشتغل فيها كل حاجة بالتفصيل وبالعلامات وبالارقام وبكمان الباترون المكتوب بالانجليزي وبالعربي. النهارده طبعا حبيت ان احنا نطبق مع بعض الستاره بطريقه مكتوبه بردك بطريقه الباترون المكتوب، وبطريقه سهله ان شاء الله تعجبكم. الستاره انت تقدري تطبقيها، انا مش هطبقها طبعا متر، انا هطبقها لك ان انت تطبقيها لاي مقاس انت حباه، سواء متر او اكتر او اقل ايا كانت. عامه احنا بدايه الستاره بتاعتنا هي ستاره بتكون طبعا زي اللي موجوده عندكم في صوره في الفيديو. بتكون ده الباترون بتاعها، بتكون عبارة عن مجموعة من السلاسل، عدد زوجي من السلاسل، يعني مضاعفات العدد 2. لما تكوني هتشتغلي، انا الباترون بتاعي هنا عاملاه على 40 سلسلة. لو انت حابة تطبقي الباترون على اكبر من كده تطبقيه مثلا على 80 سلسلة، على 120 سلسلة، ايا كان بقى المقاس اللي انت حباه. حتى لو هتقيسي مثلا بالمتر بتاعك 100 سنتي، لو انت عايزاها متر هتقيسي 100 سنتي في العرض، وتشوفي السلاسل اللي هتطلع لك قد ايه. لو طلعت طبعا عدد فردي زودي واحده او نقصي واحده، خليها عدد زوجي. ولو طلعت عدد زوجي خلاص اوكي ريدي اشتغلي، وربنا طبعا المستعان، ربنا يقويكي عليها. بس هي سهله والله وبسيطه زي ما احنا شايفين. اول حاجه نبدا نشرحها مع بعض في الباترون، ونكتب كمان الرموز بتاعتنا. نشوف دلوقتي اول حاجه عندنا ايه. عندي العلامه دي انا شرحتها في قناتي التانية كروشيت مع رندا في فيديو من الفيديوهات، اللي هي شكل السهم ده. بتجيلي مرة مفرغة ومرة مليانة او مظللة كده. بصوا يا جماعة، العلامة دي عشان ما حدش يقول ان رندا طبعا قالت لا معلومة غلط ومش معلومة غلط، لا والله انا مش بقول لكم معلومات غلط ولا حاجة. العلامة دي معناها علامة البداية وعلامة النهاية. في بعض الباترونات انا لقيت ان العلامة المظللة مكتوب عليها او هي علامة النهاية، والعلامة اللي هي مش مظللة دي علامة البداية. وفي باترونات تانية انجليزية او فرنسية تقريبا، يعني وحسب البلد تقريبا بيغيروا العلامة دي. بس ايا كانت في العلامة في الباترون التاني لقيت ان اللي غير مظللة هي علامة النهاية، والمظللة هي علامة البداية. فايا كانت لما يجيلك السهم ده سواء بقى مظلل او غير مظلل، يبقى دي علامة البداية وعلامة النهاية بالشكل ده. السهم دوت بيجي مظلل. طبعا انا يعني لاحظت في الباترونات وبتكون مكتوبة كمان، يعني انا في باترون كمان حطاه في قناتي الجديدة مكتوب الباترون نفسه علامة البداية هي بالشكل المفرغ وعلامة النهاية بالشكل المظلل. وفي باترون تاني بردك هحطه لكم في مرة تانية او في فيديو تاني موجود، هو باترون فرنسي، مكتوب ان علامة البداية بتاعتهم هي السهم المظلل والعلامة النهاية هي السهم المفرغ. فايا كانت بقى جالك السهم تشوفي طبعا مكان البداية فين، وهتعرفي طبعا ان السهم دوت هو البداية او النهاية، ايا كان بقى البلد او الباترون اللي محددينه علشان ما نتلخبطش معاه. دي يعني احنا عرفنا دلوقتي علامة البداية والنهاية ايا كانت بقى شكلها ايه، المهم ان هي شكل السهم وخلاص. مظللة او مفرغة هي علامة البداية والنهاية. تاني حاجة دي عندي هنا الدائرة، بس دائرة مفرغة. لو جات لي دائرة مظللة دي تبقى منزلقة، غرزة منزلقة. وعندي علامة كمان لغرزة المنزلقة بتبقى الشكل ده، شكل الكوبري كده او شكل التمانية. لكن اللي هي الدائرة المفرغة سواء تجيلي بشكل دائري او بشكل بيضاوي بالشكل ده بس فارغة من جوه مش مظللة، دي السلسلة. عندنا هنا بردك
الاسهم دي طبعا دي الاماكن اللي انا هنشبك فيها الوردة بتاعة الستارة بتاعتنا. بعد كده انا عندي هنا 40 سلسلة، انا عداهم وعارفة هم قد ايه. بعد ال 40 سلسلة طبعا من فوق اخر واحدة انا برتفع اهي 3 سلاسل، ارتفاع العمود بلفة وكمان سلسلتين، يعني برتفع 5 سلاسل. الثلاثة الاولانيين هم ارتفاع غرزة العمود بلفة بتاعي، والاتنين اللي هم التانيين دي المسافة ما بين كل غرزة وغرزة عشان تديني شكل المربعات. انا بفوت من تحت سلسلتين وبروح للسلسلة رقم 3 وبشتغل العلامة دي اللي احنا طبعا عارفينها، بتكون شرطة من فوق ونازل منها واحد وعليها لفة، او حرف التي بالانجليزي طبعا للي بيعرفوا انجليزي. بتكون حرف التي وعليها لفة دوت، دي غرزة العمود بلفة. العلامة دي بتكون شرطة كده ونازل منها واحد وعليها لفة، دي عمود بلفة. اتفقنا؟ بعد كده بناخد سلسلتين نروح عمود بلفة ونفوت طبعا من تحت سلسلتين، وهكذا سلسلتين عمود سلسلتين عمود، ودايما مكان السلسلتين بفوت من تحت كمان سلسلتين حتى نصل الى نهاية الراوند بتاعي او نهاية السطر بتاعي. في نهاية السطر بتاعي بشتغل طبعا على اخر سلسلة عمود، وبعد كده برتفع فوق منه 3 سلاسل ارتفاع العمود بلفة وسلسلتين اللي هم ايه المسافة ما بين اول عمود والتاني. ال3 سلاسل دول طبعا هم اول عمود، والسلسلتين اللي هم باقي ال5 هيكونوا طبعا المسافة اللي بنسيب تحتيهم بردك سلسلتين زيهم بالظبط، وبشتغل زي تحت بالظبط فوق العمود عمود بلفة زيه اهو، سلسلتين عمود سلسلتين عمود، وهكذا. بفضل استمر بالشكل دوت بنفس الطريقة دي لمسافة 5 سطور 5 راوندات. بعد ال5 سطور انا باجي، انا طبعا السطر بتاعي هنا اهو برتفع طبعا هنا اهو بمشي عادي، وباجي هنا دي نهاية السطر بتاعي الخامس هرتفع 3 سلسلة او 5 سلسلة بقى زي كل مرة، بس ال3 سلسلة انا بقول 3 سلسلة ليه؟ لان انا بقول الارتفاع الاول 3 سلسلة للارتفاع وسلسلتين مسافة، يعني 5 سلسلة. بفوت من تحت، انا اشتغلت فوق العمود ده اهو، هفوت سلسلتين وعمود وسلسلتين وعمود، وفي تالت فراغ هدخل عند السلسلتين دول هشتغل ايه؟ هشتغل 3 عمود بلفة 3 سلاسل 3 عمود بلفة فوق السلسلتين دول. هرجع تاني اخد بعديهم مسافة سلسلتين، هنا باخد سلسلتين تاني، بس من تحت بفوت ايه؟ انا طبعا مش هشتغل على الاعمدة خلاص في السطر ده، بس هفوت فراغ 2 3 وفي رقم 4 ده رقم 4 اهو، او نكتب 4 بالعربي، يبقى في رقم 4 بدخل وبشتغل 3 عمود بلفة 3 سلاسل 3 عمود بلفة، وهرجع تاني اكرر اخد سلسلتين من فوق، يعني امتد سلسلتين فوق، وبعد كده هسيب من تحت 1 2 3 فراغات، وفي الرابع بشتغل نفس الغرزة دي غرزة مروحة بتكون مكونة من 3 عمود بلفة 3 سلاسل 3 عمود بلفة. في نهاية طبعا الغرز بتاعتي بقيت طبعا انا بتكلم على باترون مكون من 40 غرزة، لو هتطبقيه على 80 غرزة هتطبقي دوت مرتين، هتطبقيه على 120 غرزة هتطبقيه 3 مرات، وهكذا. المهم ان انت تكوني بعدد زوجي من الغرز بالشكل دوت. بشتغل طبعا بتكون عندي خلاص، انا باخد السلسلتين بتوعي هلاقي من تحت عندي 1 2 فراغ، هروح طبعا هفوت الفراغات كلها واشتغل عمود بلفة فوق ال3 سلاسل اللي انا كنت واخداهم ايه ارتفاع تحت، وارجع تاني ارتفع 5 سلاسل 1 2 3 4 5 3 منهم الاولانيين دول ارتفاع غرزة العمود بلفة، والاتنين دول المسافة ما بين ايه اول 3 سلاسل اللي هو اول عمود والعمود الاول اللي بعده. هروح فوق هفوت طبعا تاني سلسلة اول سلسلة، وهروح هنا بقى في السطر ده عشان ارجع اسس تاني نفس السطور بتاعتي اللي تحت، اشتغل فوق تاني سلسلة عمود بلفة، ارجع اخد سلسلتين وهفوت ال3 اعمدة دول، وهروح فوق ال3 سلاسل اشتغل عمود بلفة سلسلتين عمود بلفة. شايفين؟ هرجع سلسلتين واروح فوق السلسلة اللي جاية دي اشتغل عمود بلفة سلسلتين عمود بلفة فوق السلسلة التانية، وهكذا سلسلتين من فوق، هسيب ال3 اعمدة وهروح لاول سلسلة اشتغل عمود سلسلتين، والسلسلة التانية اشتغل فوقيها عمود، وهكذا بكرر الخطوات سلسلتين عمود فوق دي سلسلتين عمود فوق السلسلة التانية، افوت ال3 اعمدة واعمل سلسلتين من فوق، وبعد كده عمود بلفة سلسلتين عمود بلفة بالشكل ده،
واكمل بقى حتى نهاية السطر سلسلتين عمود سلسلتين عمود، وارجع بقى ارتفع من فوق 5 سلاسل واروح لفوق كل عمود بشتغل عمود وبعدين مسافة سلسلتين، وهكذا. طبعا برتفع كل 5 سطور، وبعد ال5 سطور بطبق السطر دوت اللي فيه غرزة المروحة، وهكذا في كل مجموعة. يعني انا مثلا بعد ما اخلص ال5 سطور دول، هي طبعا الستارة نفسها اللي هي بغرزة العمود والسلاسل دي بتكون بلون ثابت، اللي بتغير الالوان اللي بتتغير وممكن تغيري فيها بتكون شيء مبهج جدا. يعني ممكن تدخلي الاصفر والاحمر والاخضر وكل الالوان اللي انت حباها حسب طول الستاره بتاعتك، انت بتغيري في السطر بس دوت اللي هو بتاع غرزه المروحه. بعد كده بيكون عندي ايه، انا دي بتكون الستاره نفسها. في نهايه الستاره بيكون في طبعا الورده دي اهي زي ما احنا شايفينها، هنطبقها طبعا بعد ما نبدا نطبق الستاره بتاعتنا. الورده دي بعد ما بتخلص الستاره بنبدأ نشبكها، هي كل طبعا 40 سلسلة بياخدوا مني وردتين من تحت. بنبدأ نشبك الوردات بتاعتنا بالطريقة دي. بيكون طبعا في طرفين فوق هنا وفي طرفين شابكين في الوردة التانية اللي بتكون جنبها، وهنشوف دلوقتي مع بعض هنشتغل ازاي. قبل ما اشرح طبعا باترون الوردة او نشرحه بالمرة علشان بعد كده نشتغل على طول. باترون الوردة بيكون مكون من سلاسل، هنعدهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 سلسلة. 14 سلسلة. بعد ما بشتغل 14 سلسلة بقفل طبعا بغرزة منزلقة، وبعد كده برتفع 3 سلاسل وبشتغل 32 31 لان الثلاث سلاسل بعتبرهم من العدد، بيكون معايا 32. ايه الغرزه دي غرزه عمود بلف اللي هي حرف التي وعليه لفه، او شرطه من فوق نازل منها واحد وعليها لفه، دي غرزه العمود بلف. يعني برتفع 3 سلاسل بشتغل بعد منها 31 غرزه عمود بلفه داخل طبعا ال 14 سلسله دول. ما بشتغلش على السلاسل نفسها، بشتغل داخل الفراغ بتاعي اللي بيكون موجود عندي، وبعد كده بقفل بمنزلقه في ثالث سلسله ارتفاع. بعد كده عندنا زي ما احنا شايفين الشكل ده. طيب الباترون انا لقيته موجود، انا حبيت ارسمه لكم بالظبط زي ما لقيته موجود في الكتاب. موجود عندي، هو مش مديني عدد سلاسل، موجود عندي الشكل ده اهو، والعلامه دي طبعا، ودي علامه جديده انا حتى لسه كمان ما شرحتهاش في القناه الجديده. هنعرف هي ايه دلوقتي. طيب الكوبري ده او المسافة دي مجرد مجموعة سلاسل انا بعملها، ودي الاعلامة لشكل نقطة المية. دي عبارة عن ايه؟ احنا دلوقتي طبعا نكتب الباترون بتاعنا. اول حاجة قابلتني اللي هي الدائرة، او زي ما قلنا الشكل البيضاوي ده بيكون سلسلة. بعد كده قابلني حرف التي وعليه لفة، او الشرطة من فوق نازل منها واحد وعليها لفة، ده عمود بلفة. علشان ما نتلخبطش برضك، في عندي هنا اهي دي الاكس او الزائد، دي غرزة الحشو. الدائرة المظللة دي منزلقة، غرزة منزلقة سليب ستيتش، او الغرزة النائمة او المنزلقة. العمود بلف اسمه دبل كروشيه، غرزة الحشو اسمها سنجل كروشيه. ايه بعد كده عندنا العلامة دي اهي، اللي بتكون جاية كده او كده ايا كان بقى، اللي هي بتبقى شكل الكوبري كده. دي معناها ان انا بشتغل مجموعة من السلاسل، سلسلتين او 3. دي مجموعة من السلاسل، دي سلاسل. مش مبين لي طبعا الشكل هو ايه، ومش مبين لي العدد ايه. انا اشتغلتها طبعا، اشتغليها على المقاس او الحجم اللي يناسبك. انا اشتغلتها على طبعا سلسلتين، عملت في كل شكل سلسلتين. ايه العلامة اللي جاية اللي باقية عندي؟ العلامة دي لشكل نقطة المية اهي، وممكن تجيلي 1 2 3 وفتحت هنا منزلقة، وممكن تجيلي 1 2 3 وهنا اكس، يعني غرزة حشو. حد فيكم يا جماعة اكتشف؟ اكيد بعضكم اكيد اكتشف من الرسمتين التانيين اللي انا عملتهم، لان الرسمة دي بصراحة رسمة جديدة. دي غرزة البيكو، غرزة البيكو اللي هي بتكون مكونة من 3 أو 5 غرز.
من 3 او 5 سلاسل. غرزة البيكو بنشتغل طبعا 3 سلاسل، وبنقفلها احيانا بتتقفل بطريقتين، اما ان انت تقفليها بغرزة المنزلقة او ان انت تقفليها بغرزة الحشو. دي بتكون غرزة البيكو زي ما اتفقنا ارتفاعها اما 3 سلاسل، 3 او 5 سلاسل، ده ارتفاعها دايما وما بتزيدش عن كده. بتبقى فيه غرزة بيكو عادية وبتبقى فيه غرزة بيكو ثلاثية. ايه تاني عندي؟ خلصنا الراوند ده وفهمنا طبعا العلامة دي معناها ايه. طلعنا هنا فوق عندي دي غرزة حشو قلناها، العلامة دي قلناها دي مجموعة سلاسل، العلامة دي كمان نقطة المية قلناها اللي هي غرزة البيكو. عندي هنا اهو دول 6، 1 2 3 4 5 6، وعامل لي هنا شرطتين بالشكل ده. ده معناها ايه؟ دي معناها ان انا بشتغل 6 غرز عمود ب2 لفة، عندي 2 هنا لفتين ب2 لفة بس بشغلهم مع بعض، يعني بشتغل العمود لغاية نصه وبخلي الحلقة الاخيرة دايما مشبوكة معايا على الابرة، وبعد كده بضمهم كلهم في حلقة واحدة. يعني عندي هنا برتفع سلسلتين غرزة بيكو، سلسلتين، وبعد كده بعمل الغرزة بتاعتي اللي هي 6، بتكون شكل الكلاستر شوية غرزة العنقود، بس بعملها هنا بغرزة العمود ب2 لفة وبشغل 6 أعمدة مع بعض. وطبعا زي ما اتفقنا هنشوف دلوقتي تطبيقها ايه. وبعد كده بعد ما بشغل ال6 دول في غرزة واحدة بعمل سلسلتين او 3 زي ما انت حابة، اما 3 سلاسل او سلسلتين. انا اشتغلتها بصراحة على 2 وغرزة بيكو و2 سلسلة، وبنزل اعمل هنا فوق البيكو اللي تحت دي بعمل غرزة حشو، وهكذا بكرر بقى ايه الراوند بتاعي بنفس الطريقة. لما باجي طبعا اشبك الوردة بتاعتي بشبكها بالنسبة طبعا للوردة اللي جنبيها بشبك في غرزة البيكو، يعني انا بشبك في الوردة اللي جنبيها بغرزة ايه البيكو، بنشبك في طرفين يعني جنبين اهو. انا بشبك البيكو دي مع الوردة طبعا التانية، والبيكو دي مع الوردة اللي جنبيها بالظبط. ولما باجي اشبك في المفرش نفسه بشبك فين؟ بشبك في الجزئية اللي في المنتصف دي اهي، سوري في الستارة نفسها بشبك في المنتصف كده. وهنشوف دلوقتي طبعا هنعمل ايه. احنا كده شرحنا الباترون بتاع الستارة وشرحنا كمان الباترون بتاع الوردة. يلا بقى نطبق لان احنا كده نطولنا على بعض جدا. هطبق باي خيط موجود عندي. نطبق الوردة الاول او نطبق الستارة الاول، نطبق باللون الابيض. انتوا هتشتغلوا بخيط اليس كوتون جولد او تشتغلوا بخيط المنجد او خيط غزل الصياد، بيكون ممتاز جدا في الستاير. هتشتغلوها بردك بابره رقم 2 ملم. انا اشتغلت بالابره رقم 2 ملم بردك لان هي نفس الابره اللي انتوا هتشتغلوا بيها او المقاس اللي هتشتغلوا بيه. اليس كوتون جولد ممكن تشتغلوا بابره رقم 3، يعني من 2 ل 3. هبدا اقول بسم الله الرحمن الرحيم، اسيب مسافه من الخيط وهلف حلقه على الهواء بالشكل ده. هدخل داخل الحلقه بتاعتي والف الخيط واخرج واقفل عقدة البداية. هشتغل طبعا 40 سلسلة، هشتغل 40 سلسلة بالشكل ده، بلف الخيط ومعايا حلقة، الف الخيط واخرج منها، الف الخيط واخرج من حلقة اللي على الابرة، الف الخيط واخرج كده معايا 3. هكمل طبعا 40 سلسلة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلصت ال40 سلسلة بتاعتي بالمنظر دوت او المقاس دوت طلع لي 20 سنتي. يعني انت لما هتطبقي ستارة 100 سنتي هتعملي 5 مرات ال20 دي، يعني هتعملي كام؟ 20 في 5 ب100 سلسلة. يعني معنى كده ان الستارة المتر بتاعتك هتاخد 100 سلسلة بكل سهولة، مفيش اي مشكلة. عملنا طبعا 40 سلسلة وهنرتفع 5 سلاسل. بمسك طبعا السلسلة الاولى اهي، 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الابرة وبنروح نشتغل عمود بلفة، بفوت من تحت طبعا السلسلة اللي انا طلعت منها مش هشتغل فيها، وبفوت بعديها كمان سلسلتين. انا عندي هنا اهو 1 2 3 4 5، هفوت اللي طلعت منها كمان وافوت كمان بعديها 2 واروح للي بعدها اشتغل عمود بلفة اهي بالشكل ده عشان يكون المربع بتاعي موجود اهو. يعني بفوت من تحت 1 2 3 بالاضافة طبعا لل5 سلاسل اللي ارتفعناها، يعني 8 سلاسل. المكان ده كده مكون معايا من 8 سلسلة. بعد كده هاخد سلسلتين 1 2 وافوت من تحت سلسلتين 1 2 واروح لرقم 3 اشتغل.
دايما لما بكون، انا بحب اقول لكم المعلومه دي باستمرار، لما بكون بشتغل على سلاسل في البدايه، السلاسل ما بيكونش فيها حرف الفي كامل، بالتالي بشتغل على الضلع الخلفي من الغرزه اهو، بيكون واضح قدامي وبيسهل عليا المأموريه. لان انا ما عنديش في حرف في السلاسل القداميه دي غير الضلع الخلفي الباك لوب والفرونت لوب والمطبات اللي خلف الغرزه، وطبعا صعب الشغل فيها. واللي هو الضلع الامامي بيكون برضك انا بشتغل، عايزه اشتغل لفوق مش عايزه اشتغل لتحت، فبالتالي انا السهل بالنسبه لي والمتوفر قدامي ان انا اشتغل في الضلع الخلفي للغرزه. لكن طبعا في السطور اللي فوق بنشتغل في حرف الفي كامل. والسطر بتاعي كله هو نفس الباترون، سلسلتين والف الخيط وافوت من تحت 1 2 وادخل في رقم 3 اشتغل عمود بلف، وهكذا بقى طول السطر بتاعي سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود. بس ما ننساش طبعا بعد ما بنشتغل سلسلتين فوق نفوت زيهم سلسلتين من تحت، وبنشتغل في العمود في السلسلة رقم 3 او في الغرزة رقم 3 سلسلتين 1 2 من تحت، وادخل في رقم 3 اشتغل عمود بلف. طيب هكمل الراوند بتاعي وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلاص خلصت الراوند بتاعي كله. طبعا بنشتغل حتى اخر سلسلة عشان العدد بتاعنا كده مظبوط بالظبط بالشكل ده. بعد كده انا خلاص في المكان ده المفروض ارتفع 5 سلسلة واروح لاول عمود بلفة هيكون موجود عندي واشتغل. طيب انا برتفع من فوق العمود ده 5 سلسلة، 3 منهم بيكونوا 1 2 3 ده العمود بلفة بتاعي اللي فوق اول عمود، والسلسلتين اللي هما بقية ال5 بيكونوا المسافة اللي هي السلسلتين اللي تحت دول. طبعا بفوت السلسلتين اللي تحت هما هلف الشغل بتاعي الناحية التانية عشان اشتغل على الوجه التاني. هلف الخيط على الابرة وبدخل بقى في حرف الفي بشكل طبيعي. عندي هنا هم الضلعين امامي وخلفي، لان عندي دلوقتي اهي الغرزة واضحة قدامي الفراغ بتاعها. بدخل بلاقي عندي فوق الغرزة او فوق السلسلة فوق سوري الابرة بتاعتي حرف الفي او السبعة او الضلع الامامي والخلفي الباك لوب والفرونت لوب. هلف الخيط واخرج من تحتها تاني اهو، والف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين تاني. بكرر اهو سلسلتين والف الخيط. طبعا معايا حلقة على الابرة، ونرجع لغرزة العمود بلفة مراجعة سريعة. بيكون معايا حلقة على الابرة، الف الخيط على الابرة، هفوت من تحت 1 2 واروح للعمود اللي تحت ده اشتغل فوقيه عمود بلفة. هدخل في حرف الفي كامل، الف الخيط واخرج. اصبح معايا الحلقة الاساسية على الابرة واللفة اللي لفتها، وكمان الحلقة اللي انا لفيت وخرجت بيها من تحت حرف الفي. هلف الخيط واخرج من 2 1 2 اتبقى 2، الف الخيط واخرج منهم 1 2 وهكذا. طبعا السطر بتاعي كله سلسلتين واروح افوت من تحت سلسلتين وادخل في العمود، اعمل فوق منه عمود بلفة، سلسلتين عمود فوق العمود، سلسلتين عمود فوق العمود. وبكمل على كده كمان 3 سطور. هكمل السطر اللي انا بشتغله معاكم دوت، وهكمل كمان بعد منه 3 سطور بحيث يكون عندي مجموعة مكونة من 5 سطور. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلاص خلصت ال5 سطور بتوعي زي ما احنا شايفين. وعلى فكرة الغرزة دي جميلة جدا وممكن نعمل منها بلوزة، ما تقولوش ان انا مجنونة، لا والله مش مجنونة. الغرز الكروشيه يا جماعة مش مخصصة لحاجة معينة، يعني مش مخصصة للستارة او مفرش او لأي حاجة خاصة، لا احنا ممكن نطبقها على اكتر من تطبيق، نعمل بيها ستارة، نعمل بيها مفرش، نعمل بيها بلوزة، نعمل بيها بندانة، نعمل بيها اي حاجة انت ممكن تخطر على بالك انت حباها. ممكن علبة مناديل بردك بالشكل دوت، هتكون جميلة جدا. طيب انا بعد دلوقتي ما خلصت، طبعا انا خليت اخر غرزة عشان حابة تشوفوا مع بعض بشتغل اخر غرزة ازاي، وهنضيف كمان لون جديد. نشوف بنضيف لون جديد ازاي وامتى. انا بشتغل طبعا سلسلتين وبروح بفوت من تحت سلسلتين اهو. انا عندي دلوقتي مجموعة السلاسل ال5، بفوت سلسلتين وفي رقم 3 بدخل فيها وبشتغل بلف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا حلقتين. مش هخرج باللون الابيض، لا هخرج باللون الجديد اللي المفروض ان انا اضيفه. ايا كان بقى اللون، زي ما قلت لك درجي في السطر ده بالذات اللي هو بيكون دوت، درجي الوان كتيره، اعملي بينك، اعملي احمر، اعملي اصفر، اعملي الالوان بقى اللي انت بتحبيها. بلف حلقه بالشكل دوت واقفلها كمان عقده، دايما بحب اعمل كده، وبخرج بيها من الحلقتين اللي معايا على الابره. وبعد كده طبعا بربط طرفين الخيط كويس جدا في بعض وبخفيهم معايا
تحت السلاسل زي ما احنا شايفين. طيب بعد ما دخلت الخيط الجديد تعالوا نشوف المفروض ان انا اشتغل ايه. انا هنا اهو 5 سلاسل وبفوت من تحت فراغ 2، وفي رقم 3 بشتغل غرزة مروحة مكونة من 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. طيب كده 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الإبرة، هفوت فراغ 2 وفي رقم 3 زي ما اتفقنا بدخل وبشتغل غرزة الصدفة بتاعتي. ممكن كمان اسيب الخيط الابيض وارجع اسحبه تاني فوق 2 وفي رقم 3 هشتغل. الخيط الاصفر طبعا بخفيه تحت السلاسل عشان هوريكم بردك عشان ايه ما يحصلش لخبطه. باجي طبعا الطرف اللي فايض معايا ده بفضل اخفيه طبعا تحت السلاسل، مره من الناحيه دي ومره من الناحيه دي لغايه ما يختفي معايا خالص، وبعد كده ببدا اشتغل عليه. ولما اشتغل عليه يعني غرزه او 2، وبعد كده لما بلاقيه خلاص ان هو مش هيفلت معايا خالص وبكون ثبته كويس بقص الخيط الزياده. هنفوت 1 2 وفي الفراغ الثالث في سلسلتين هشتغل 3 عمود بلفة. ادي 1 عفوا 2 عفوا 3 سلاسل 1 2 3. تاني في نفس الفراغ هدخل واشتغل كمان 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 بالشكل ده اهو. بعد منهم سلسلتين مسافة وبفوت 3 فراغات واروح اشتغل في الفراغ رقم 4 بنفس الطريقة. طيب كده عملنا الصدفة. هاخد سلسلتين 1 2 هفوت من تحت 1 2 3 وفي رقم 4 هدخل اشتغل 3 عمود بلفة. دي 1 2 3 وما بينهم 3 سلاسل 1 2 3 وهرجع تاني في نفس الفراغ اشتغل كمان 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3. بعديهم ايه يا جماعة؟ بعديهم سلسلتين وبروح افوت 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل اشتغل 1 2 3 سلاسل 3 تاني 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. ادي 1 2 3. بعديهم سلسلتين بيقابلني فراغ 2 وبروح فوتهم طبعا واروح اشتغل فوق اول عمود تحت اللي هو يعتبر ال3 سلاسل بتوعي. بفوت طبعا اهي الفراغ دوت هدخل. ادي 1 2 تالت سلسلة بدخل وبشتغل فيها عمود بلف بالشكل ده اهو. بنفضل طبعا بعد كده هنشوف السطر الجاي هنشتغله ازاي. المفروض بقى الخيط بتاعي انا كان المفروض ان انا طبعا اشتغل ادخل معايا الخيط هنا بس مش مشكلة. انتوا طبعا هتربطوا الخيطين في بعض كويس جدا يا جماعة. انا طبعا عشان قصيت الخيط من الناحية التانية في اخر حلقتين من العمود الاخير باجي بشبك الخيط الجديد بتاعي. ولو هتشتغلي بلون واحد يبقى مش هتعملي الحركة دي خالص اساسا او الخطوة دي. طيب السطر الجديد 5 من فوق اخر عمود انا اشتغلته 5 سلسلة 1 2 3 4 5. بروح فين بعد كده؟ بروح لتاني سلسلة من تحت على طول بتقابلني واشتغل عمود بلف اهو. معايا كمان طرفين الخيط اللي مش بشتغل بيهم ودي اول سلسلة
هجيب الخيوط بس في الظهر هنا كده عشان اعرف اشتغل. هفوت اول سلسلة ودي تاني سلسلة هدخل فيها اهي، وهشتغل عمود بلف. طيب بعد كده سلسلتين وبفوت الثلاث اعمدة دول وبدخل مباشرة في اول سلسلة في الفراغ اهي، بشتغل فيها عمود بلفة بالشكل ده. بعديه سلسلتين تاني في نفس الفراغ عمود بلفة بالشكل ده اهو. ايه تاني سلسلتين واروح للسلسلتين دول هشتغل فوقيهم، فوق كل سلسلة فيهم عمود بلفة بس ما بينهم سلسلتين. دي اول سلسلة وبعد كده سلسلتين وتاني هدخل في تاني سلسلة هنا او في الفراغ نفسه مرة كمان واشغل عمود بلفة زي ما احنا شايفين اهو. بنبدأ نكون ايه، بنكون تاني فراغات. اللون طبعا الاصفر احنا ممكن نقصه خالص لان احنا مش هنشتغل بيه بقية السطور الخمسة اللي جايين، يعني بنفضل نقص الخيوط طبعا لو هندخل الوان. لو مش هتدخلي الوان فانت بتشتغل عادي خالص باللون اللي انت شغالة بيه بشكل طبيعي. بعد كده سلسلتين هفوت التلاتة غرزة دول وهدخل اعمل عمود بلفة في الثلاث سلاسل. سلسلتين تاني في نفس الفراغ عمود بلفة. بعديه سلسلتين وهروح طبعا للسلسلتين دول هفوت الثلاث اعمدة دول واروح للسلسلتين هشتغل عمود بلفة. وبعديه سلسلتين وتاني في نفس الفراغ في السلسلة رقم 2 هنشغل عمود بلفة. وبعديهم سلسلتين هفوت الثلاث اعمدة ونروح للفراغ اللي فيه 3 سلاسل هشتغل عمود بلفة فوق اول سلسلة سلسلتين وهفوت من تحت سلسلة وفي رقم 3 هشتغل عمود بلفة سلسلتين. هروح طبعا افوت الثلاث اعمدة هشتغل فوق السلسلة دي اهي، احنا فين السلسلة الاولى دي، هشتغل عمود بلفة تلقائي خلاص، يعني تحس ان انت دماغك اتبرمجت على الباترون. هرجع سلسلتين واروح طبعا افوت من تحت 1 2 وفي رقم 3 الارتفاع بتاعي بدخل واعمل عمود بلف اهو. رجعت تاني كونت ايه، كونت مربعات تاني زي اللي تحت. هرجع تاني بقى من نفس المكان اللي انا فيه هرتفع 5 سلسلة 1 2 3 4 5 واكرر بقى نفس خطوات تحت. الف الشغل بتاعي الناحية التانية وافوت السلسلتين واروح فوق كل عمود اشتغل عمود بلفة وبعد منه دايما سلسلتين واروح اكمل بقية الراوند بتاعي والخمس سطور كمان بنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين اهو. والروعة ولما بتيجي كمان بعد كل 5 سطور بتضيفي لون جديد بيكون الشكل جميل جدا. وطبعا الخيوط بننضفها في النهاية خالص بالخيط بالابرة بتاعة التنظيف وبيكون الشكل معايا جميل جدا. طيب دي بالنسبة كده للستارة خلاص، دي اسهل منها مفيش. تعالوا بقى نطبق الوردة بتاعتنا. الماكيت دوت او المقاس دوت بياخد مني وردتين، باخد وردة هنا وبنشبك طبعا وردة جنبيها الناحية دي. في النهاية خالص بيكون الكورنيش بتاعي هو عبارة عن مجموعة من الوردات. هنشيل دلوقتي باترون الستارة ونبدأ نطبق ايه الوردة. نطبقها بالخيط القطن بنفس السمك. على فكرة انا اشتغلت معاكم بخيوط نفس السمك زي بعضها. عايزين نعمل 14 سلسلة، بفوت مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهوا كده وبدخل في الحلقة دي والف الخيط واخرج وبعمل 14 سلسلة. طبعا بشد الحلقة الخيط الطرف الخيط ده بقى في العقدة بداية وبعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. السمك ده على فكرة كمان قريب جدا من أليز كوتون جولد. 11 12 13 14. بعد ما بعمل 14 غرزة بقفلهم في اول غرزة انا ارتفعتها اول سلسلة بغرزة منزلقة، الف الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي على الابرة. طرف الخيط ده طبعا بخليه معايا في ظهر حرف الفي. بشتغل ما بشتغلش على السلاسل نفسها، بشتغل في الفراغ نفسه
اشتغل 32 غرزة عمود بلفة. عشان ابدأها لازم ارتفع 3 سلاسل. ارتفاع غرزة العمود بلف من نفس المكان اللي انا فيه برتفع 1 2 3. ده هعتبره اول عمود بلفة. يبقى فاضلي 31 عمود بلفة. بلف الخيط وبدخل في الفراغ بتاعي على طول، وبعد كده من تحت الف الخيط واخرج. اصبح معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج من 2، بقى معايا 2 الف الخيط واخرج من 2. كده معايا 2 عمود بلفة. كده 3 4 وهكذا. هكمل طبعا على الحلقة بتاعتي كلها بقية ال 32 عمود بلفة وارجع. رجعت لكم تاني وبالشكل ده عملت 32 غرزة عمود بلفة. في نهاية السطر بتاعي طبعا في السطر اهو بقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع انا ارتفعتها بالشكل ده. طيب بعد كده زي ما احنا شايفين العلامة دي اللي هي مدياني شكل يعني مش سهم، هو شكل السهم طبعا بشكل مايل كده او زاوية، وبعديها غرزة البيكو النقطة اللي شكل المية دي، وبعد كده نفس العلامة دي، وبعد كده حرف الاكس اللي هو غرزة حشو. طيب من تحت كمان لو ناخد بالنا بشتغل انا ايه فوق الثلاث سلاسل الارتفاع، وبشتغل الغرزة بتاعتي سلسلتين او 3 زي ما اتفقنا، زي ما انتوا حابين طولها. هنشتغل فيها سلسلتين وبعد كده بيكو وبعد كده سلسلتين او 3 وبيكو و3. من تحت بفوت عمود بلفة 2 عمود بلفة، وفي رقم 3 بعمل غرزة حشو. تعالوا بقى نشتغل غرزتنا. كده هشتغل سلسلتين ادي 1 2 من نفس المكان اللي انا فيه، وبعد كده هعمل غرزة بيكو. غرزة البيكو بتتعمل ازاي؟ اتفقنا يا اما تكون ارتفاعها 3 سلاسل او 5 سلاسل. هعملها معاكم النهاردة ب3 سلاسل. برتفع بقى ال3 سلاسل من نفس المكان اللي انا فيه بعد السلسلتين ادي 1 2 3، وارجع تاني لتاني سلسلة ادخل فيها واعمل يا اما اقفلها بغرزة منزلقة او اقفلها بغرزة حشو. انا هقفلها بغرزة حشو. نشوف ازاي نقفلها بالطريقتين. نقفلها دلوقتي بغرزة منزلقة، بلف الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي موجودة عندي على الابرة بالشكل ده اهو. عملت الشكل الدائري اللي انا محتاجاه بغرزة المنزلقة، بس انا مش عايزة اقفلها بغرزة المنزلقة. رجعت تاني اهو من 3 سلاسل ورحت تاني لتاني سلسلة ولفيت الخيط وخرجت. اصبح معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم بالشكل ده. عملت غرزة حشو، وبكده بتديني شكل يعني اقيم وافخم شوية واضخم بحيث ان انا اعرف اشتغل فيه. بعد كده هرتفع سلسلتين اهو. انا ارتفعت سلسلتين في الاول وغرزة بيكو وسلسلتين بعد كده سلسلتين دي، او تعملوها 3 زي ما انتوا حابين، وبعد كده غرزة البيكو 3 سلسلة وارجع لاخر حلقة انا اشتغلتها هنا واقفل بيها بغرزة منزلقة او غرزة حشو زي ما اتفقنا. وبعديها بعد ما بعمل غرزة البيكو بشتغل كمان سلسلتين او 3، بس انا هنا اشتغلت سلسلتين. بفوت بقى من تحت 1 2 عمود بلفة، وفي رقم 3 هنا بشتغل يعني انا هفوت 1 2 وفي رقم 3 هشتغل بشتغل غرزة حشو. مش هلف الخيط على الابرة، هشتغل غرزة حشو. بدخل الف الخيط واخرج والف الخيط واخرج من الحلقتين بالشكل ده. تاني بكرر، بس المرة الجاية بقى ايه هي اول غرزة بس اللي بشتغل بعد عمودين، يعني بفوت عمودين وبشتغل في التالت. في كل الغرز اللي جاية هنلاقي نفسنا بنفوت 1 2 3، وفي رقم 4 انا بعمل الغرزة الحشو بتاعتي. هكذا هنلاقي بقى كل السطر بتاعي بعد 4 اعمدة من تحت هشتغل. طيب نكرر تاني. سلسلتين اللي هم الرسمة دي، وبعد كده هعمل البيكو دلوقتي اللي هي مكونة من 3 سلسلة 1 2 3. هرجع ليه تاني سلسلة نفوت 1 2 3، وتاني سلسلة هي ارتفعتها هدخل فيها والف الخيط واخرج والف الخيط واخرج من الحلقتين. بكده عملت البيكو. هعمل بعديهم كمان سلسلتين 1 2 وافوت من تحت بقى ايه 1 2 3، وفي رقم 4 اهي هدخل واعمل غرزة حشو. وهكذا بقى الراوند بتاعي كله بكمله بنفس الطريقة دي. سلسلتين وبعديها بيكو 1 2 3، هروح لتالت سلسلة اعمل غرزة حشو، بعديها سلسلتين افوت من تحت 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل وبعمل غرزة حشو. بيكون الشكل ده معايا اهو.
هكمل بقى بقيه الراوند وهرجع لكم نكمل الراوند الاخير مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما خلاص خلصت الاجزاء بتاعتي كلها. هما بيكونوا 8 اضلاع، 1 2 3 4 5 6 7 8. في النهايه خالص طبعا في رابع غرزه بدخل وبقفل بغرزه حشو. طيب المرحله اللي جايه خلاص بعد ما عملت كل فراغاتي عايزه اعمل اخر راوند. اخر راوند المفروض ان انا هنا في المنطقه دي بعد ما قفلت بغرزة الحشو همشي بمنزلقة فوق السلاسل بتاعتي كلها لغاية ما اوصل لغرزة البيكو بالشكل ده اهو. بعد ما وصلت لغرزة البيكو هرتفع سلسلة واشتغل داخل غرزة البيكو دي غرزة حشو. طيب اشتغلت كده غرزة حشو. بعد غرزة الحشو هعمل ايه؟ المفروض ان انا ارتفع هنا اهي نفس العلامة سلسلتين وبعد كده بيكو وبعد كده سلسلتين وبعد كده هعمل بقى ايه غرزة الكلاستر بتاعتي بس بغرزة العمود ب2 لفة بمكونة من 6 اعمدة بشتغل نصهم وبخلي الحلقة الاخيرة بتاعتهم على الابرة. بعد كده بعمل سلسلتين غرزة بيكو سلسلتين واقفل هنا فوق البيكو لتحت بغرزة حشو. تعالوا نطبقها دلوقتي. اول حاجة هنعملها ايه؟ هنرتفع سلسلتين وبعديهم غرزة بيكو ادي 1 2 3 وارجع تاني سلسلة هقفل فيها بغرزة حشو. بعد غرزة البيكو كمان سلسلتين 1 2 وهروح الف الخيط على الابرة مرتين. هدخل فين بقى؟ زي ما احنا شايفين بنشتغل فين؟ بشتغل فوق المنطقة دي اهي، يعني فوق السلسلتين دول والسلسلتين دول اهي. تعالوا نشتغل هنا 3 عمود بلفتين ادي 1 2 وبسيب طبعا اللفه الثالثه على الابره. تاني الف الخيط على الابره بيكون معايا حلقه الابره الف الخيط مرتين. هدخل في الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج الف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين. لو هكمله طبعا بلف الخيط واخرج من اخر حلقتين، لكن انا طبعا عايزاها تكون غرزه كلها مع بعضها 6 اعمده ب2 لفه دول مع بعضيهم اهو. اخر لفه في العمود بتكون معايا. تاني ده تالت عمود بلفتين الف الخيط مرتين وادخل في الفراغ اشتغل الف الخيط واخرج هلف الخيط واخرج من حلقتين الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الثالثه معايا على الابره كده. دول 3 فوق الفراغ ده هروح للفراغ اللي بعده الف الخيط على الابره مرتين واشتغل كمان 3 عمود بلفتين ادي 1 واخلي الحلقه بتاعته على الابره 2 وحلقته على الابره 3. اصبح معايا كام حلقة على الابرة؟ الحلقة الاساسية 1 2 3 4 5 6. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة بالشكل ده اهو. وهقفل كمان بسلسلة غرزة الكلاستر بتاعتي. بعد كده هنعمل ايه؟ سلسلتين وبعديهم غرزة بيكو زي دي بالظبط ادي 1 2 3 ونرجع تاني رقم 2 اهي نقفلها بغرزة حشو وارجع ارتفع سلسلتين وهروح بقى بعد كده ايه لغرزة البيكو اللي تحت دي هدخل واعمل فيها غرزة حشو اهو بالشكل ده. بتكون طبعا ده ضلع من ضلوع الوردة بتاعتي. بكمل انا فوق البيكو هي عملت حشو وعندي دلوقتي المكان دوت السلسلتين اللي هنا والسلسلتين اللي هنا اللي هم زي ما اتفقنا ال7 دي. بكرر بقى العملية بتاعتي سلسلتين وبعد كده غرزة بيكو 1 2 3 واقفلها في السلسلة رقم 2 بغرزة حشو وارجع سلسلتين وبعد كده هلف الخيط بقى على الابرة مرتين واشتغل هنا 3 غرزة عمود بلفتين وهنا 3 غرزة عمود بلفتين. وطبعا بيكون معايا على الابرة 7 حلقات الحلقة الاساسية و6 حلقات بتوع 6 اعمدة اللي بشتغل طبعا لغاية اخر حلقة فيهم بسيبها على الابرة وبعد كده بسحبهم في حلقة واحدة وبقفل بعد كده بغرزة سلسلة وبعديها بشتغل سلسلتين وبعد كده غرزة بيكو وبعد كده سلسلتين واروح اقفل في غرزة الحشو دي. هكمل الوردة بتاعتي كلها بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني ما حبيتش اكمل الوردة للاخر طبعا عشان اوريكم كمان طريقة شبك الوردة او ازاي نشبك الورود في طرف الستار. طيب نكمل. احنا هنا بعد ما عملت حشو ارتفع سلسلتين
واعمل غرزة البيكو 1 2 3 وهقفلها بغرزة حشو بالشكل ده. المفروض طبعا ان انا هشبك في المنطقة اللي في المنتصف في اعلى الستارة، او ممكن نشبك في غرزة البيكو نفسها. انا طبعا بعمل في الثلاث سلاسل اللي هعملهم هعمل منهم سلسلتين، وهروح اجيب الشغل بتاعي او الستارة بتاعتي في بدايتها كده، هلف الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي على الابرة بالشكل ده. بكون عملت غرزة البيكو التالتة، وهعمل كمان سلسلة زيادة، واروح بقى للسلسلة رقم 2 هنا اهي، وهقفل بغرزة الحشو بتاعتي. انا كده شبكت الطرف بتاعي وانا شغالة بغرزة البيكو. بعد كده بشتغل كمان سلسلتين، واروح بقى اشتغل 3 عمود بلفة فوق السلسلتين دول، عمود بلفتين سوري. ادي 1 واخر حلقة معايا لسه، 2 واخر حلقة معايا، 3 والحلقة التالتة معايا. هروح للفراغ التاني كده 4 5 6 معايا 6 حلقات. الف الخيط واخرج منهم كلهم بالشكل ده. اشوف طبعا الستارة بتاعتي ايه النظام معايا. هنا ممكن نشبك في المنطقة دي طبعا الجزء اللي في المنتصف. قبل ما اشغل السلسلة بتاعتي هفوت طبعا هنا اهو، اشوفها مرتاحة فين. مرتاحة هنا، وهدخل في حرف الفي والف الخيط واخرج كمان من الحلقة بتاعتي بالشكل ده. اكون عملت السلسلة وفي نفس الوقت شبكت في الاتجاه التاني. طيب سلسلتين بعد كده، وبعد كده بعمل البيكو 1 2 3 نخليهم 2 لان هنا هنشبك بردك. 1 2 ونفوت ايه، نفوتنا قدام كام فراغ. هدخل والف الخيط واخرج من الحلقة اللي على الابرة، واشتغل كمان سلسلة، وهروح بقى لتاني سلسلة هنا واعمل غرزة البيكو بتاعتي اهو، بعديها سلسلتين، واروح بقى اشتغل ايه، لا سوري ده احنا كده خلاص في الاخر. هروح بقى لغرزة الحشو دي واقفل بغرزة البيكو اللي تحت، واقفل بغرزة حشو بالشكل ده اهو. في المنطقة اللي فوق انا شبكت خلاص الجزئية دي غرزة البيكو، وشبكت كمان مكان فوق غرزة الكلاستر في السلسلة اللي احنا اشتغلناها الاخيرة، وشبكت فيه غرزة البيكو التانية اهو. باجي بكمل بقى الجزئية اللي جاية. انا بشبك بس ايه بالشكل ده اهو، بشبك من الوردة بتاعتي جزئين. من هنا هشبك الجزء التاني كده، وهاجي في الوردة التانية هشبك في الجزئين دول. يعني بعد ما بشتغل هنا جزئين باجي بقى هنا بشتغل في الجزئين دول. عندي غرزة البيكو دي وغرزة البيكو دي، وانا بشتغل طبعا غرزة البيكو اللي الناحية دي وغرزة البيكو الناحية دي بشبك مرة هنا ومرة هنا بالشكل ده. ودي بتكون طريقة الشبك بتاعتي، او ان انا اشتغل الوردة بتاعتي كاملة زي دي بالظبط وبخيط وابرة بسيط جدا، وهشبك بقى الاطراف بتاعتي هنا. يعني بشبك زي ما احنا شايفين الطرف ده والطرف ده والطرف ده والطرف ده فوق اهو، الشغل اهو باين. وهنا بشبك الاطراف دي ببعضها، الاتنين دول او ممكن يعني الاتنين دول اهو، عشان برضك ندي براح للوردة بتاعتنا. بتكون دي طبعا الموديل بتاع الستاره بتاعتي او شكل الستاره بتاعتي. الورد زي ما انتم شايفين بتشكلوا بردك الالوان حسب الالوان اللي انتم بتحطوها في السطور اللي في المنتصف. دي كانت فكره الفيديو بتاعتي النهارده. اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم وتكون خفيفه على قلبكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.